الكحة عند الأطفال أكتر شكوى بسمعها من كل الأمهات في الشتاء. والأم دايما بتسألني: يا دكتور، أنا طفلي ليه بيكح كتير في الشتاء؟ ليه الموضوع بيتكرر معاه كتير قوي كده؟ وحتى لما بديله علاج للكحة الطفل ما بيتحسنش، ولو اتحسن بيرجع يتعب تاني. علشان كده يا ست الكل عملت لك الفيديو ده، هقول لك فيه ايه الأخطاء اللي ممكن تكوني بتقعي فيها من غير ما تقصدي وتزود الكحة عند طفلك. لو اتخلصتي من الأخطاء دي تماما هتتخلصي من الكحة عند طفلك تماما. السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم في فقرة صحة الأطفال وحديث الولادة من برنامج سبيس تون مام. معاكم الدكتور محمد دسوقي، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. هكلمكم إن شاء الله النهاردة عن 8 أخطاء بتزود الكحة والسعال عند الأطفال. نبتدي بأول خطأ: تعرض الطفل للتدخين السلبي. وجود الطفل في مكان في شخص مدخن خطر جدا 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 على صحة الطفل. الطفل طول الوقت جهاز المناعة بتاعه بيبقى أداؤه سيء، جهاز المناعة الخاص بالجهاز التنفسي بيبقى أداؤه سيء، بيعرض الطفل لحساسية الصدر، بيعرض الطفل لالتهابات الشعب الهوائية المتكررة. علشان كده لازم نبعد الأطفال تماما عن التدخين السلبي. الخطأ الثاني للأطفال اللي بيعانوا من حساسية الصدر، وهو تعرض الطفل باستمرار لمثيرات الحساسية. زي إيه؟ زي التراب، الدخان، البرفان، رش الناموس، عدة الفراش، فرو الحيوانات، تيارات الهواء الباردة. كل الحاجات دي هتزود الكحة عند الطفل وهتخلي تكرار نوبات الحساسية عنده هتبقى كبيرة جدا. نيجي للخطأ الثالث، وده خطأ برضه مشهور جدا، وهو إهمال تنظيف أنف الطفل، سواء الأطفال الرضع أو الأطفال الكبار. الطفل الرضيع بالذات ما بيعرفش ينظف أنفه بشكل صحيح، علشان كده دي مهمة الأم. لازم حضرتك تنظفي أنف طفلك باستمرار. هتنظفيه إزاي؟ باستخدام نقط محلول الملح أو بخاخة مية البحر أو غسيل الأنف بمحلول الملح. لو الطفل الأنف عنده نظيفة وتخلصنا من البلغم والمخاط اللي موجود فيها، ده بيمنع من إنها تنزل على صدر الطفل وتسبب لنا كحة متكررة عند الطفل. الخطأ الرابع: إهمال علاج ارتجاع المريء عند الأطفال. الأطفال الرضع اللي عندهم ارتجاع مريء صامت، بنلاقي الطفل وهو نايم بيحصل ارتجاع لجزء من محتوى المعدة، بيطلع من المريء، جزء منه بيدخل في الحنجرة. الطفل بيبقى نايم بيقوم فجأة الطفل عنده شرقة وكحة شديدة. لو ما عالجناش ارتجاع المريء عند الطفل ده هتفضل الشرقة والكحة تتكرر مع الطفل كتير وهتعرضه لالتهاب الشعب الهوائية بشكل متكرر. ففي الحالة دي لازم نعالج ارتجاع المريء عند الطفل. الخطأ الخامس: إهمال الرضاعة الطبيعية والتغذية الجيدة للطفل. طب إيه علاقة ده بالكحة يا دكتور؟ إحنا هنا بنتكلم على الكحة. هقول لحضرتك: لو أهملنا الرضاعة الطبيعية والتغذية الجيدة مناعة الطفل هتبقى سيئة، فهيتكرر عند الطفل الإصابة بالأمراض. كل شوية طفلك عنده نزلة برد، بعدها عنده نزلة شعبية، بعدها عنده الفيروس التنفسي المخلوي، وهكذا، لأن مناعة طفلك ضعيفة لأن تغذيته سيئة وحضرتك ما اهتمتيش بالرضاعة الطبيعية. وبما إننا اتكلمنا عن الرضاعة الطبيعية، أنصحك جدا تشوفي فيديو فوائد الرضاعة الطبيعية للأطفال. هتلاقي رابط الفيديو موجود في صندوق الوصف بتاع الفيديو. نيجي للخطأ السادس: إهمال تطعيمات الأطفال. خدوا بالكم، بعض التطعيمات اللي الأطفال بياخدوها بتحمي الطفل من الأمراض التنفسية، زي تطعيم الإنفلونزا الموسمية وتطعيم المكورات الرئوية. تطعيم الإنفلونزا الموسمية بيتاخد كل سنة للأطفال اللي عمرهم أكبر من 6 شهور. التطعيمين دول مهمين جدا في حماية الطفل من الأمراض التنفسية والكحة، وإهمالهم هيخلي طفلك يصاب بالكحة بشكل أكبر. نيجي للخطأ السابع، وهو إهمال العلاج الوقائي للأطفال اللي عندهم حساسية صدر أو حساسية أنف. أي طفل عنده حساسية صدر أو حساسية أنف لازم يلتزم بالعلاج الوقائي بتاعه. والعلاج الوقائي بيبقى بخاخات بتحتوي على الكورتيزون بجرعات قليلة جدا، والطفل بياخدها عادة مرة واحدة في اليوم. ده بيحمي الطفل من تكرار الإصابة بنوبات الحساسية، وحتى لو جت نوبة الحساسية بتيجي أعراضها قليلة وبتقعد مدة صغيرة جدا. فلازم ما نهملش العلاج الوقائي أبدا. نيجي للخطأ الأخير واللي للأسف كتير من الناس بيقعوا فيه، وهو تقبيل الأطفال الرضع من الوجه.
من أكبر مصادر العدوى للأطفال الرضع إن إحنا نبوسهم أو نقبلهم من الوجه، سواء الكبار أو حتى لو الطفل ده عنده أخ أكبر منه بيروح المدرسة أو الحضانة مثلا. الطفل يروح المدرسة يتعدي، يرجع يبوس أخوه الرضيع ينقل له العدوى، ونرجع نعاني بعد كده في علاج الطفل ده. فتقبيل الأطفال من الوجه مصدر للعدوى وتكرار الإصابة بالكحة، فلازم نبعد عنه تماما. ودي كانت حلقتنا النهاردة، يا رب تكون عجبتكم واستفدتم منها. ما تنسوش تعملوا شير للفيديو. لو عندك أي سؤال اكتبوه لنا في التعليقات، ولو عاوزة تعرفي أكتر عن عالم الأمومة ما تنسيش تنزلي تطبيق سبيس تون مام.